السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم أحبابي في برنامجكم الأسبوعي درر من سور. واليوم معانا سورة عظيمة من سور القرآن، فنسأل الله أن يجعلنا من أهلها. هذه السورة هي سورة المؤمنون. سورة المؤمنون هي سورة مكية نزلت على قلب النبي عليه الصلاة والسلام، ومقصدها الرئيسي هو إقرار الله بفلاح أهل الإيمان الذين ذكر الله صفاتهم وخصالهم أنهم هم الفائزون في الدنيا والآخرة. قال الله عز وجل في بدايتها: قد أفلح المؤمنون. وقد أقر الله جل وعلا في نهاية هذه الصورة عدم فلاح الكافرين بسبب بعدهم عن الإيمان. قال الله عز وجل في نهايتها: إنه لا يفلح الكافرون. سورة المؤمنون تسمى سورة الفلاح، وتسمى سورة قد أفلح لمن أراد الفلاح ولمن أراد أسباب الفلاح فليتأمل سورة الفلاح سورة المؤمنون. ذكر الله ما بين افتتاحها إلى خاتمتها قصص الأنبياء مع أقوامهم، فمن آمن وعمل صالحا فقد أفلح ونجا، ومن لم يؤمن فقد خاب وخسر. وذكر الله عز وجل في آخرها عاقبة المفلحين. قال الله عز وجل: فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. وذكر الله عز وجل عاقبة المكذبين. قال الله عز وجل: ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. قال صلى الله عليه وسلم: إذا سألتم الله الجنة فاسألوه الفردوس الأعلى. فقد ذكر الله عز وجل لنا في سورة المؤمنون 7 صفات لمن أراد أن يرث الفردوس الأعلى من الجنة. قال الله: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون. ومن صفاتهم: والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. هذه هي صفاتهم، فكن منهم تكن معهم. ذكر الله عز وجل في سورة المؤمنون خلق الإنسان من نطفة، ثم ذكر الله أطوار الآدمي، ثم نقلنا الله بعدها نقلة عظيمة. قال الله بعدها: ولقد خلقنا فوقكم 7 طرائق وما كنا عن الخلق غافلين. والله هذا من دلائل عظمة الله سبحانه وتعالى وسعة علمه، إحاطته بجميع خلقه، ومن ذلك السماوات ال7 وما فيهن من المخلوقات، والأراضين ال7 وما فيهن من مخلوقات، لا يغيب عنه مثقال ذرة فيها ولا يغفل عن شيء منها سبحانه وتعالى. فإذا خلوت بمعصية في يوم من الأيام فتذكر هذه الآية: وما كنا عن الخلق غافلين. إذا ما خلوت الدهر يوما فلا تقل خلوت، ولكن قل علي رقيب. ولا تحسبن الله يغفل ساعة ولا أن ما تخفيه عنه يغيب. بين الله لنا في سورة المؤمنون الأسباب التي تحجب عن الإيمان والفلاح. السبب الأول الغفلة. قال الله عز وجل: بل قلوبهم في غمرة من هذا. السبب الثاني والثالث عدم تدبر كلام الله عز وجل واتباع ما كان عليه الآباء والأجداد. قال الله عز وجل: أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين. السبب الرابع قولهم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه به جنة وكره ما جاء به. قال الله عز وجل: أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون. هذه صفات من حجبوا عن الإيمان والفلاح، فاحذر أن تكون منهم. أبشركم ببشارة بشرنا بها النبي صلى الله عليه وسلم. قال صلى الله عليه وسلم: إن الله يقبل توبة العبد ما لم يغرغر، أي ما لم تبلغ الروح الحلقوم عند الموت. والله ساعة الموت، ساعة الاحتضار، ستكشف الحقائق
والله سيتوب كل مفرط وظالم وعاصي وغافل، لكن والله لا تقبل التوبة ولا ينفع الندم. قال الله في سورة المؤمنون: حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون، رب ارجعون. لماذا يريد الرجعة؟ من أجل الشهوات والملذات والأهل والمال؟ لا والله، لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها. فبادر قبل أن تغادر. والله كل إنسان إما أن يتوب قبل أن يموت أو يموت قبل أن يتوب. قال الله: ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. إن الذي لا يؤمن باليوم الآخر والبعث والنشور والحساب والجنة والنار فقد تنكب عن الصراط المستقيم. قال الله عز وجل في سورة المؤمنون: وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون. هذا منطوق الآية. أما مفهوم الآية: كل من آمن باليوم الآخر بالبعث والنشور والحساب والجنة والنار فهو على الصراط المستقيم. قال الله عز وجل عن هؤلاء وهؤلاء: أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أم من يمشي سويا على صراط مستقيم. آية في سورة المؤمنون كانت سببا في هداية الغافلين. إنها قول الله عز وجل: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق. إذا ضعفت همتك وفترت عزيمتك وشغلتك الدنيا وأنستك الآخرة فتذكر قول الله عز وجل: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. هذه الآية هي منهج حياة. فمن علم أنه خلق لهدف وأن مرجعه إلى الله لم يعبث مع العابثين وإنما استقام مع المفلحين. 4 من صفات الموحدين المفلحين السابقين إلى الجنة ذكرها الله في سورة المؤمنون. الصفة الأولى: خشيتهم لربهم. إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون. والصفة الثانية: إيمانهم بآيات الله. والذين هم بآيات ربهم يؤمنون. والصفة الثالثة: إخلاصهم لله ولا يشركون به شيئا. والذين هم بربهم لا يشركون. والصفة الرابعة: يعملون العمل الصالح ويخافون ألا يتقبل منهم. والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. أولئك المسارعون في الخيرات السابقون إلى الجنات. أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون.